رب المعينة بك أبدأ وأتوكل واستعينا، فخير القول ما يبدأ بذكرك، عسى إنا لك من الذاكرين. إلهي لا إله إلا أنت وحدك، رضيت بك وبالإسلام دينا وبالمختار سيدنا محمد نبيا خاتما للمرسلين. إلهي يا إلهي جل شانك، تعال اسمك يا رب العالمين، ما الواجب علي يشكرك واثني وأنت المعطي المنعم علينا، فحمدا لك يا من جاد بفضل علينا وجعلنا مسلمين. عفو الراحم أن تصفح وتعفو، وصفحك فوق صفح الصافحين، نجاهر بالذنوب وبالمعاصي فتغفر ما به قد ابتلينا. جوادا واهبا والجود جودك، ومن جودك يجود الأكرمين، كريما رازقا تعطي بغير حساب وأنت خير الرازقين. سلام. فتعطي من تشاء من غير من، إذا شحت كفوف المنفقين، كريما بارئا برا مصور عليما نافعا عدلا متينا. فأرحم بصبي من لطف أمه، وأقرب له من الحبل الوتينا، كل حين معاذ الله أن نحن ونسجد لغيرك يا إلهي ما حيينا.